السلام عليكم، كي راكم دايرين البنات؟ راكم غاية ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله، ونهاركم سعيد. واليوم بغيت نشارك معكم la routine تاعي. راني ماشي من الصباح، راكم عارفين شفتو غسلتهم البارح، عندي والو نرد غير هادوك نمشي نردهم. وهنا راني نوجد فلفل، راكم عارفين الفلفل مع الثوم، راني قطعت حكيت تويمات هنا زوج ريسان ثوم، وهنا فليفلات مع الطوماطيش، وهنا درت واحد ال morceau تاع اللحم يطيب. راكم عارفين بينا غير زوج، ما بغيتش نكثر، بينا غير زوج تاع الناس. درت بصيله، درت هاد ال morceau تاع اللحم نطيب، نقلي غير شوية بطاطا وندير معاه شوية زروديه هنا يطيبوا صافي. كما كتشوفوا درت له شوية الملح، شوية حبه كحلة، شوية زعفران، شوية سكينجبير. voilà نخليوه يتقلى. وشتو نديره غير في الكاسرونه، درت له فتيته ما كما كتشوفوا، خاطرش كان في congélateur ما جبدتهش يذوب، باه ما نقليهش بوحده، ندير له الماء باش نقليه شوية ما ونخليوه على خاطره. نطيبه غير هنا في الكاسرونه البنات، ما نديرها في كوكوطه لا والو. voilà ملي درت هنايا الثوم كما شفتوا، نمشي نرمي هاد la poubelle هاد الصويحات، ندير ال machine تدور كما كتشوفوا. كما قلت لكم نبغي ندير الماشينه الصباح هكا ندير. كما كتشوفوا اللحم تاعي هو طاب لي بنات، خمرت شوية وشفتوني شربت الصبيحات. هاني قطعت هكا زروديه هكا كما اللي باغيها على هاد الحلمة. شوف الطريقة تاعي ها هي. هنا الثوم ها هو يتقلى لي، نخليوه شي يخرج. نزيدو عليها الطوماطيشات، نديرو الملح. وهنا كما راكم تشوفوا ندير معكم واحد dessert هكا خفيف. ها شوفوا الماء شحال غادي ندير، غير شوية ماشي بزاف، هكا باش يطلق داك السير تاعها. نديرو شوية قرفه غادي يتبدل la couleur تاعها، شوية سكر، ما نكثروش بزاف ماشي نسيو trop. ابا غادي نعبر انايا بالكاس وصايي، لا خاطرش بينا غير زوج تاع الناس. وغندير غير زوج كيسان حليب باش تكون بينا غير زوج. voilà la crème fraîche نديرو واحد نص كاس تاع الحليب تاع la crème fraîche. كما كتشوفوا نص كاس هكا la crème fraîche. نديرو مايزينا، نديرو غير زوج مغارف، نديرو زوج مغارف صغار. بسم الله، وحده زوج، غادي نزيد ندير ثلاثة مغارف مايزينا، ثلاث مغارف مايزينا. ديروا كما راكم تشوفوا، ديروا بارد في بارد، يكون الحليب بارد، la crème fraîche تكون باردة ما تكونش حامية، سي كلشي يكون بارد. غادي نزيد مغرفه تاع مايزينا. انا عيني غير ندير ميزانية البنات، نديرو وحده sucre vanillé، ندير غير نص ماشي كاع خاطرش عندي غير زوج كيسان تاع الحليب. نديرو السكر، نديرو السكر aussi، نديرو منكثرش بزاف السكر aussi، اللي بغي على حسب الذوق، على حسب الذوق اللي تبغي الحلاوة دير الحلاوة. هيا وحده زوج معالق صايب، نديرو الفلفل تاعنا. هنايا كتشوفوا هاد التفاحات هكا شوية كي يبداو يطيحوا نطفيو عليهم. ال dessert نديرو شي بسكوي هكا اللي كان، اي بسكوي نديرو سيو غير هكا طحنوه في يديكم ونجبدو شي حاجة هكا تشوفوا في ساعة تفتت، اللي بغات تطحنه تطحنه. غادي نقصيها. وهنا هاني ذوبت الهيمه تاعي شوية، راكم شفتوا ماشي بزاف، شوية الدهان. غادي نزيد غير شوية عسل شوية، déjà كطلع حلو، فتيته ماشي بزاف كيما هكا. نجيب les verres تاعي اللي نحط فيهم اللي préparé فيهم. هاي الكبده تاع فاطمة راني رفت عليها، خليوها هنا تبرد شوية، عاد نزيدوها على هاد الكاطو هذا. كما راكم تشوفوا la crème تاعي ها هي ماشي عاقده بزاف، ما تخليوهاش تعقد خاطرش هي دوك صاي كي تبدي تبرد صافي تعقد. نخليوها هنا تبرد شوية، غير شوية ما تقعدش حامية بزاف. نحميو الحريره تاعنا après، ما بقاتليش c'est la dernière هادي، غدوه ان شاء الله نديرو حريره. نشدو الدقيق تاعنا نديرو des morceaux aussi بلا ما تبرد لنا هاد la crème شوية. ما يبدلش بزاف صافي، دير على حساب العرض هذا في فريجيدان، بحال مش غير شحال تاع رمضان راه كاع شهور نطيب على حساب ما ناكل، ماشي غير بعيني ندير هادي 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 على ما غاديش ناكل، لا هادي غدها فريجيدان. وهذا aussi عندهم نفرميه ونربح حتى يجي الوقت نجده، ماشي يقعد راكم عارفين يقعد لا دروك. بسم الله voilà صايب بلا نفرغوها هنايا. بسم الله voilà خليهم حتى يجمدوا شوية، كي يبداو يجمدوا البنات عاود جبديهم ديروا فيها هكا. هاني جبتهم ديك الساعة نوليو ال dessert تاعنا هي منا ندورو صافي. راه normalement راه نجبدو شوية، نحطو عليه الصوالح. بسم الله يعني بان لكم ان شاء الله الصورة تكون باينة. نحطو هكا تفيفيحات نزوقوهم شوية عارفين شوف هذيك الطرفه تعطيها واحد la couleur زين كي ديروها en poudre. هكا مايزينا نديرو هاد ال sirop هذا اللي راه حلو حتى هذا هكا لا تاع ال dessert تاعنا وليك شوية، وها هو الجمر مليح. دوك نطفيو عليها وصافي، دوك نزيدها غير شوية قزبر وصافي. خليهم يبردوا على الاقل 3 سوايع هكا، 2 سوايع. نغسلو هاد الماعين شوية. ماشي بنين بزاف. نديرو شوية جانب هنايا السربيته هادي، كون عارفين الريحة تاع الريحة يطلقوا الريحة هادو تاع نضربو في تماره. والله لا سبحان الله توالفت، نبغي نبغي نخدم ونبغي نطيب ونبغي، بصح نبغي الديكور يقعد في بلاصته. نديرو القدرة تاعنا نطمر القدرة طيب، نديرو بحال هكا تطلع يعطي فيك ساعة قهوة صافي. نرجعها كي تقرب الوقت نديرها تطلع ونعمرها في التماره. نديرو السلطة تاعنا هنا في الماء. صافي راني حميت الحريره، درت الفريت تاعي طيب السلطة. درت الحريره، درت السلطة. نص طوماطيشه parce que ما ناكلهمش بزاف. وهادو نحتفظوا بهم مع بعض ان شاء الله الا حنا حيين. voilà عندي حمي تطيب شوية، نحطو الفلفل، نفضل بزاف micro-ondes حمي. نردو كل حاجة بلاصتها. يا الله شحال نقطع. شوفي كيف الناس باش نصاوبو بها واحد ندير سلاطه نجيب ندير شوية الخل، الملح، نديرو هاد ال maïs ونرجعو في هاد la sauce هادي هكا. صافي هاني جبت السليطه نحطوها sur la table، ندير ليها باش نجبد الدليليعات. اللي غادي ناكل اليوم غير في كوزينه الناس، c'est pas la peine نمشي ندخلو. هاد ال morceau تاع اللحم راه غادي يشيط، شفتو القزبر راني زدتها عاد دروك غير باش يعطي هذاك la couleur و ça y est. Voilà هذه هي المرقه تاعنا. هذه هي الطابله البنات تاعنا، عادية على حسابنا تاع عادي. السلطة اللي درت، الفليفلات، المريقه اللي درت معاكم، حريره. انا وجدت هاد الطميرات كما شفتوا، زويتينات، les boissons، قهوة، ها الاولى قهوة، وال dessert ها هو اللي وجدت معاكم، والدليليعات ها هما قطعت معاكم هاد الدليليعات. واش شفتوا ال dessert كي جا داير معايا. ان شاء الله نخليكم، انا راني غادي نمشي صافي راه قريبه المغرب، باقي لها واحد الساعة même pas 5 minutes 4 minutes هكا. فيكم كوزينه منا. شوفوا الكوزينة كي راها، mais ça va ما بقاليش بزاف البنات. شوفوا شحال باقي لي، ما بقاليش بزاف. واش حور هادو راهم ممسوحين كما شفتوا، mais quand même الروينه. prochaine vidéo واحد اخر ان شاء الله. هذا هو قد المغرب. بسم الله. المريقه جات بنينه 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 البنات، والله جات في خاطري هكا. صافي longtemps ما درتش المرقه. voilà كما كتشوفوا البنات، صافي راه حنا فطرنا صافي كلينا الحمد لله، الله يجعل شي بركة. المريقه كملناها الحق، الحيمه تاعها بقاو شوية صافي. نديباراسيو فيس على table. الدليع بعدا ينتكل الدليع السلاطه. شفتوا شحال درت غير زوج وريقات وشاطو. J'ai jeté les cartons. Sont dans le balcon. يا الله يا ربي. شتي صافي بلاصة تكون بحال رقيقه. Voilà. الصباح. صافي ال potager تاعي راني خملته، وهنا يبقى لي هذا ما غاديش نفوت عليه دابا خاطرش غادي نمشي نصلي وحنا قبل الوقت نفوت عليه هكا شوية بزاف. خاطر يبدا الوقت الا مشيت نمسحها complet غادي يبدا الوقت بزاف. voilà حنا فيسا نفوتو البنات على الارض. صافي راني بديت الحلقة شوية عارفين شوية راه فينا. زيدت فيها هكا الكوزينة باش غدوه تصبح بقية الحالة، ومن c'est bon درت تحت الكراسة. صافي البنات راني كما شفتوني صافي درنا الروتين ensemble الصباح حتى العشية. après المغرب شفتوا هاد الصويحات راني خليتهم هنايا دوك يجي ياكلهم. والارض كما كتشوفوا هاني درت لها تجفيفه. الكوزينة ها هي الكوزينة تاعي دروك راها نقية. نمشيو نصليو دروك، نمشي نتوضا، ايوا نمشيو للجامع ان شاء الله. وهنا شفتوا الحال راها عندي نقية الصاله، هي الصاله عندي هنا نقية. داري ناكلو هنايا mais اليوم قلت ناكلو تما كي راني نمشي نصلي باش في الساعة باش نبقاش غادية جاية. voilà هذه هي صافي. نمشي ن ranger هذيك الباليه تاعي ايوا صافي. هاني البنات هاني توضيت. اليوم اول مرة غادي تشوفوني هنا على قناة اليوتيوب تاعي la chaîne تاعي. فانا ماشي متحجبه بصح راني دايرة الحجاب. ها راني كما كتشوفوا راني توضيت. نمشيو نتوكلوا على الله وعلى رسول الله. نمشيو البنات نصليو ونتوكلوا على الله وعلى رسول الله. بسم الله. ديت المفاتيح. بسم الله. نبلعوا الباب اكلي c'est vite c'est pas loin. بسم الله. قال لك تعشى وتمشى. نديرو sport. ايوا بسم الله. هراني البنات شتوني. هاني بسم الله. توكلنا عليك الله يا رسول الله. ماشي غير بوحدي mais بدل ما غادي يبان لكم والو، ما غادي يبان لكم والو. دوك يبان بالك شوية ضو ça va ماشي بعيد بزاف علينا الجامع. voilà قبلي هما غاديين يصليو تبارك الله. راه الدين راه partout ماشي غير في البلاد ولا حتى هنا راهم كاينين مسلمين تبارك الله، كاينين بزاف الناس. ولا الشهر راها طاحت تبارك الله، طاحت مليح. شوف الحالة خاوية خاطرش الحد. هما في الاول وانا راني موراهم. voilà كاين الناس يتمشاو، واحد كاع ما يخافش، كاش كاع اللي اديك، ما كاش كاع اللي يهضر معاك، ما كاش كاع اللي توشيك. لا الحمد لله زعما تمشاي وعينيك مغمضين كما نقولوا حنا. Voilà، راني عاد ما وصلت، ماشي بعيدة بعيدة بعيده، ça va. Voilà، نقطع هنايا. البيس ها هو فات. كما كتشوفوا الغاشي هم غاديين، حنا دايرين الصف تبارك الله. يا الله، كما كتشوفوا حنا وصلنا للجامعة. كما كتشوفوا حنا وصلنا للجامع صافي. هذا هو الجامع تاع قدام دارتي يقولوا هنايا. Voilà، ملي نصور الناس تبقاو يشوفوا فيا normal، ماشي حشومه ماشي عيب، ماشي هما كاينين. كما راكم تشوفوا رحنا خرجنا من الجامعة، مزيان الله يقبلنا ان شاء الله. ديرها غير هنا درك تجي خارجه. ما يبانوش بزاف. Je vais couper la main aussi. Ah. كما كتشوفوا راني وصلت للدار. بسم الله. يا بسم الله، يا الله يا ربي. بس صافي راني وصلت للدار. كتشوفوا هاني وجدت الطبيب البنات، صلينا جينا راكو عارفين واحد عيان دوقو هاد ال dessert كي جا داير. Mais arrête، لا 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 voilà، ندوقو شوية dessert. يا بسم الله، ندوقو هذا نقول لكم كيفاش جا داير. Il est trop bon. سيوه ان شاء الله وقولوا لي ال goût تاعه.